اذا نادي السالمية مثلا نفس العناصر راح تكون متواجده، شلون راح تقدم؟ وبعدين okay، عقده يمكن سنة او سنتين، ما يمدي لاي مدرب انه يبني فريق في ظرف سنة سنتين. مدرب مميز، مدرب مميز يعني قدم مستويات مميزه، لكن مرتبط، اي مدرب مرتبط في الادوات اللي عنده. سالميه ما في توازن بين اللاعب المحلي واللاعب المحترف، عرفت؟ يعني ممكن اسماء لاعبين بس يعني تحس انه يعني يقدمون لك الفارق، لا. يعني تشوف ان كابتن ناصر الشطي هل ممكن انه يقدم؟ راح يعاني. انا في راح يعاني. اي والله راح يعاني. انا احس انه راح يعاني صراحة. أي. يعني وجهه نظري. وهو كان مقدم له عروض من الدوري السعودي وعروض خارجية، وفضل نادي السالمية الكويتي. يعني تشوف انه اختيار غير موفق، لانه راح يعاني، يعني ان العناصر او المجموعة اللي موجودة كلاعبين ما راح تساعده او محترفين. والله اذا بتكلم حق نادي السالمية يعني في وجهه نظري يعني صعب انه ينجح، ما راح تشوف انه ينجح. اي يعني لاني اعرف من وين بيجيب لاعبين. اي.